خرجت جلادا للشعب ساقيا كأس ظلم للناس هبت تقاومه ما رأى يوم هب نفسجيا على صوته بالهتاف يجامله 23 في العمر صبرا إلى متى تعد الزمان تطاوله أما علمت أن للجبار يوما إذا جاء ما عاد الزمان يطاوعه إلى المستبد بخلق الله عبرة ملوك الأرض مضت للشعب تجادله راحت عروشها هباء حين قامت لصبر الناس تنازله وما أنت من فرعون سوى فأر بفرقة الجند تسانده صبغت شعرك بالظلم مخضبا جبان على النساء صارت مراجله عصيا وغازا في وجوه الثائرين رصاص ظلمك في الصدور تناثره شعبي سرقت وعين الله ساهرة طرابلسي يد تحميه وأخرى تناوله من مال الجائعين بنوا قصورا ولا دام بيت بالظلم مقاوله عسكري مسراك فوق الرقاب وحلاقة عن قوت الفقير تراوده أبو لهب في اللظى مقامه وأنت فيها بحق الله غالبه وإن زوجه بحطبها تكتوي فليلى من قبلها حمالته حالنا من تقارير اللئام موصوف خبت رئيسا قرأت وخاب ذا حامله همازون على الفتاة معاشهم وكل لماز إلى النار مصائره أما خبروك عن العجوز ينعى دواء مفقودا بالذل يحاصله أخبروك عن اليتيم مشردا أما كفى بالجلد في سجنك عائله شباب على قوارب الموت تحيا حين عزت للشغل مقاعده ليس عجزا بل العدل مفقود فساد مالت بالفقر جداوله بيوت الله من جبروتك ملت حين سدت بالظلم مساجده أما عددت جثث الهالكين وراء قضبانك تهوي مجالده كم عذبت شبابا جرمها ركعة صبح أمسيت بها تسائله فالله سائل عنها كتابك فبما ترك عن كل نفس تجادله دع عنك تقرير الكاذبين واسمع واسمع عن الفساد غصت مصائبه صخر فاق قارون كنزه لص في حمى الجلاد يصاهره صخر فاق قارون كنزه لص في حمى الجلاد يصاهره أبو النفاق والزيتونة حجتي كلام الله لصخر ستائره رؤوس الفساد ناسبوك وأختهم بئس الزوج أنت وبئس نسائبه وراء المكاتب مرتشون ما شبعوا وعلى الجدار رسم وجهك علت محامله أطلقت فيك لساني مشرعا وقلبي بكرهك جدت عمائره فرطي بخيط على أكتافه مني أنا ابن البلاد حلت مساخره ادفع 5 أو 10 تمر فإن أبيت سرت عليك مكائده سنين طوالا على المقاعد ننحني بأقلام الجد تحلو شهائده وفي الأخير وزير وشعبة عين القريب ومن كثرت مآكله في بلادي نفاق رمزه 27 حولا على الأبرياء مصائبه للفاسدين جنان قرطاج وما حولها لهم بكل الحرام تحل جنائنه والناس لها الله كذا يقولون والناس لها الله كذا يقولون ومال الناس لهم شدت مراضعه فلا عشت إن عشت يا ظالما والموت في حكمك ترجى شدائده والذي رفع العرش وأعطى الحياة لا دام خبز بالذل خمائره إما حياة بالعز لشعبنا وإما الظلم بعزلك تفنى مسائله يا ظالما لخلق الله لك عبرة إذا ما الزمان حلت دوائره لو دامت لك العروش يوما لدامت لكل السابقين وسائده لكن الموت في الناس واجب فلنرى ما تراك بعد الموت حامله